السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة، من قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا جبنا لكم le modèle روبيستا يعني اللي خرج تحفة ما شاء الله. خوتنا روبيستا الأصيلة عند أثاث ثقة خوتي، عند محل أثاث ثقة، عند قناة أثاث ثقة خوتنا. Bon خوتي هاد la chambre ان شاء الله تعجبكم كما عجبتنا حنايا، ضربوا فيها المحا دوك نوصفوها لكم خوتنا. خوتنا بعد ما ضربتوا فيها المحا ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتنا حنا خوتي. نبداو عندكم فيها design تاعها بزاف شباب خوتنا، درنا لكم petit carreau هذا لهنايا motif تاعها في الباب الايمن خوتنا، فيه les montants هذوما خارجين يعني باش يبان 3D خوتي تحفة ما شاء الله. Le haut تاعها خوتي كما راكم تشوفوا فيه deux spots الفوق خوتنا، très très bien fini. وعلى اليسار ثاني خوتنا واش كاين على اليمين كاين على اليسار، عندك لتحت خاوتنا مرفوده على القاعة كيما راكم تشوفوا فيها، l'encadrement تاعها كاع en bois rouge خاوتي تحفة ما شاء الله، très très bien fini خاوتي. قربوا تشوفوا finition خاوتنا، finition صدقوني غير تحفة ما شاء الله، عند اثاث ثقة très très bien fini خاوتي. نزيدو نروحوا لل milieu تاعها، ال milieu تاعها خاوتي كيما راكم تلاحظوا درنا لكم les carreaux تاعها fumé كيما راكم تشوفوا فيها، خدمنا لكم لنا ب l'incisure باش يجي متناسق مع ال design تاع الباب هذاك خاوتنا، تحفة ما شاء الله و très très bien fini خاوتي. الشكل الخارجي تاعها ان شاء الله يكون عجبكم بعد ما لاحظتوه معنا خاوتنا. راح ندخلوا داخل بسم الله. على اليمين خاوتي عندكم فيها quatre étagères، خيرك يا ربي ترفد ما شاء الله خاوتنا، quatre étagères حب يقول 5 دفات خاوتنا، تحفة و très très bien fini. نروحوا خاوتي لل milieu تاعها، ال milieu تاعها toujours على اليمين 1 2 3 4 étagères خاوتنا كيما راكم تلاحظوا، 4 دفات تحفة ما شاء الله. نروحوا على اليسار خاوتنا، على اليسار juste فيها la tringle تاعكم كيما راكم تلاحظوا فيها تحفة ما شاء الله، plus étagère ترفد ما شاء الله خاوتي. ال côté على اليسار toujours واش كاين على اليمين كاين على اليسار، quatre étagères و5 دفات خاوتنا. La chambre هذه واسعة وراهي راح ترفد لكم كاع اللوازم تاعكم خاوتنا. عن اثاث ثقة ان شاء الله راكم رايحين تلقاو كاع صوالح يساعدوكم خاوتي، وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها اللي فيه 1.60 متر على 1.90 متر خاوتي، تحفة ما شاء الله، 1.60 sur 1.90 خاوتنا. ال grand dossier تاعها خادمينو coupe 45 كيما راكم تلاحظوا، يعني تحفة ما شاء الله خاوتي. La couleur تاعها بزاف شابه، درنا لكم motif هذا باش يجي متناسق مع l'armoire خاوتي كيما راكم تلاحظوا فيه. Capitonnage تاعها كاع imperméable خاوتنا، تحفة ما شاء الله خاوتي. ال métrage 1.60 متر على 1.90 متر، ناكد لكم. نروحوا petit dossier تاعها خاوتنا، petit dossier تاعها خاوتنا coupe 45 كيما راكم تلاحظوا، وتزيد casser la tapis كيما هذا في ال rose بي يخرج لكم تحفة ما شاء الله خاوتنا. Capitonnage تاعها في ال rose خاوتي كيما راكم تشوفوا. خاوتنا نزيدو نروحو نوصفو لكم، كنتو مع le lit ان شاء الله يكون عجبكم. نروحو نوصفو لكم la table de nuit تاعها خاوتي. La table de nuit تاعها خاوتنا قاعدة زجاجيه fumée كيما راكم تلاحظوا فيها، عندكم فيها les tiroirs تاعها ما شاء الله، les coulisses importation كيما راكم تلاحظوا لهنا خاوتنا، جاي sifflé tiroir تاعها غير. عندكم deuxième تاعها خاوتنا شو كيفاش داير تحفة ما شاء الله خاوتنا. نروحوا المراة الجزائرية خاوتي، المراة الجزائرية اللي تحب coiffeuse، يعني نروحوا نوصفوا la coiffeuse تاعها، على بالنا بلي كي تسناي في la coiffeuse madame. Bon coiffeuse تاعها مرفوده على القاعة كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله. Design le même style le même design le même décor مع la table de nuit، جاي sifflé tiroir فوقاني فيها 1 2 3 فيها 4. حنا نفتحوا لكم الاولاني تشوفوا قاعدة زجاجيه خاوتي fumée كيما راكم تلاحظوا. الاسم هاي ليك روبيستا خاوتنا، روبيستا الاصيلة خاوتي. عندكم ال coffret تاعها لداخل les parfums تاعك les maquillages كدا، ال coffret maquillage تاعك خاوتنا يرفد ما شاء الله. المراية تاعها مخدومة على design 45 toujours très très bien fini. خاوتنا بعد ما شفتوا هاد la chambre، ان شاء الله تكون عجبتكم. روبيستا الاصيلة هذه يا خاوتنا، السعر تاعها 15 مليون و800 بالنقل والتركيب خاوتي. وال pack D30 خاوتي يواسي 3 ملايين و500، اللي فيه matelas D30 semi coffré، porte-manteau، pouf، زوج مخايط ومسند، 3 ملايين و500. و pack D25 خاوتنا يواسي 3 ملايين، واش فيه؟ فيه matelas D25 و semi coffré و porte-manteau و pouf وزوج مخايط ومسند. خاوتي ما عليكم غير ب les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خاوتنا. وحنا نقول لكم ما علينا غير نقول لكم صحة فطوركم وتهلاو في روحتكم خاوتي، والنقل والتركيب مجاني من اثاث الثقة خاوتنا. شكرا، سلام.